يلا يا باشا قول لنا بقى الحكايه الجميله اللي انت بتقول عليها. كان فيه اه. راجل اه. وحيلته من الدنيا عيل واحد. اه. العيل ده خلص تعليم وبقى تمام التمام. امم. فقال له يا بابا انا عايز اتجوز. اه. قال له عايز تتجوز؟ قال له شرطي ان انت تجيب الذبيحه بتاع الفرح ماشي على رجليه وتجيب لي عظمه في كيس وفي نفس الوقت ماشي على رجليه. وماشي على رجليه. اه. قال له كده؟ قال له طيب يابا. وقال لك ايه اما امشي بقى في بلاد الله لخلق الله. اه. فهو ماشي لقى راجل كبير ماشي في السين اه. مع عصايته بتعكز عليها كده وماشي. اه. فقال له يا عم الحاج يا تشتلني يا يا شيخ. اشتالك. قال له يا ابني لا انا قادر اشتالك ولا انت قادر تشتلني. وقاموا ماشيين وهم ماشيين تلاقوا فيه في قطع في الطريق. فهو ماشي ولابس حاطط الجزمه بتاعته تحت باطه. فساعه ما جه عند قطع الميه دي قام لابس الجزمه وقام معدي القطع وشن الجزمه في الميه كده وقام حاططها تحت باطه تاني وقام ماشي. لو هو ماشيين لقى راجل بيدرس. اه. فقام قال ايه يا ترى انت زرعت ولا ما زرعتش؟ وهو ماشي بعد ما قال يا ترى انت زرعت ولا ما زرعتش لقى دفنه راح الجبال. اه. فقال له يا ترى انت مت ولا ما متش؟ علي صوتك يا معلم. يا ترى انت مت ولا ما متش؟ اه. بعد الكلام ده كله كان الراجل وصل البلد بتاعته. اه. فقال له يا ابني دي بلدنا اه. وانا محول، تعال نتغدى ونشرب شاي وبعدين ربنا يسهل لك طريق. قال له انا هروح على بيت ربنا اصلي واعبد ربنا في بيت ربنا. فروح الراجل على البيت محتار. فعنده بنت مخلص تعليمه جميله قوي. فقال لها يا بنتي انا قابلني شاب وقال لي شويه حكايات، الحكايات دي تعبتني. ها؟ اه. فقالت له طيب يا بابا هو فين؟ قال لها في الجامع. قامت جايبه الايه؟ الخدامه بتاعتها اه. وقالت لها خدي الحاجه دي وديها للراجل اللي في الجامع اه. واللي هيقولوا بالحرف الواحد قولي لي عليه. اه. قالت له يا ماشي. فقامت راح. اه. لما راحت ودت له كل وقال لها كلام حلو قوي. قال لها ايه والعايش في جمال النبي صلى الله عليه على ستة السلام. قال لها الاسبوع نقص يوم. اه. الاسبوع نقص يوم. نقص يوم والشهر نقص اسبوع اه. والسنه نقصت شهر اه. والبحر نقص جرعه. مم. وقامت تلف الحاجه وقامت واخداها وراجعه. قبل ما تكشف الحاجه قالت لها قال لك ايه؟ قالت لها قال لي الاسبوع نقص يوم والشهر نقص شهر الاسبوع والاسبوع والسنه نقصت ايه؟ شهر. والبحر نقص الجرعه. والبحر نقص جرعه. قالت لها يبقى شرب بقعه ميه من القله. كشفت القله لقيته فعلا شرب بقعه ميه. بعد ما شرب من بقعه الميه كشفت الازازه اللي هو بعتها له قالت لها فعلا شرب بقعه ميه. طيب كشفت الاكل لقيته واكل 7 حبايات بطاطس. هي كانت بعت له 30 حبايه بطاطس وبعت له 7 بيضات وبعت له 12 رغيف. هو كان رغيف وبيضه و7 حبايات بطاطس. يبقى كده الاسبوع نقص بيضه نقص يوم. السنه نقصت شهر لانه كان رغيف. البطاطس نقصت 7 لانه هو كان 7 حبايات. تمام. قالت لها ائتني بيه. فراحت جايباه. قالت له حكايتك ايه؟ قال لها حكايتي كذا كذا. قبل ما تجيبه بقى فابوها بقى بيقول لها ايه الحكايه؟ قالت له هو بيقول لك يشتلني اشتالك، مش قصده ان انت تشتغل على كتفه او هو يشترك على كتفه. يا تقول له حكايه تسهل الطريق يا هو يقول لك حكايه تسهل الطريق. طيب القطع اللي في الترعه يا بنتي قالت له القطع دي هو ماشي على السكه شايف اللي تحت رجليه ايه. انما لما يبقى في الميه ما يعرفش اللي تحت رجليه ايه فلبس الجزمه عشان ما فيش حاجه تعور رجله. قال لها طيب الراجل اللي بيدرس قالت له ان كان جاب فلوس من محمد سالم ومن دي ومن دي هيروح يسدد الفلوس ويبقى كانه ما زرعش. قال لها ماشي. والراجل اللي ميت قالت له ان كان خلف يبقى ما ماتش وما خلفش يبقى مات. قال لها ماشي. فقام ايه جاب الولد قعدوا قالوا له حكايتك ايه؟ قال له حكايتي كذا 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 كذا. قالت لهم هاتوا الخروف من الغنم. جاب الخروف قطعوا قرونه وحطها له في كيس وقالوا له اللحمه بتاعتك ماشيه على رجلها. خدها وراح لابوه. قال لي يبقى لازم تتجوز ما دام جبت الذبيحه يبقى لازم تتجوز. ما دام انت حليت اللغز. ايوه هتتجوز مين؟ قال له هتجوز البت اللي حلت لي اللغز. قام متجوزها. ماشي؟ فليله الفرح جابوا العروسه من ضربوها هتطلع بقى الكوشه بتاعتهم عاملين فرح كبير. فخش على ابني
قال له يا ابني، قال له نعم. قال له انت هتتجوز الليله؟ قال له اه. قال له عايزك تتجوز الليله وتخلف الليله وتجيب لي ولد يكبر ويصبح يخدم في الصباحيه بتاعتك. تاني لغز تاني. لغز تاني اهو. اه. فقام هو قاعد جنب عروسته زعل. قالت له زعلان ليه؟ قال لها ابويا بيقول كذا وكذا وكذا. قالت له ما فيش هنا نقطه قريبه؟ قال لها في. قالت له فين النقطه؟ قال لها في المحموديه مثلا. قامت في المكان جنبنا مثلا، آه. يعني هيروح يجيب. طلعني من باب الخلفي، طلعها من الباب الخلفي وقام رايح على الضابط. يا حضر الضابط. قال لها هي بقى. ايوه. آه. قالت لها نعم. قال لها نعم يا بنتي. قالت له الوضع كذا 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 كذا. قال لها وطلباتك ايه؟ قالت له طلبات المهره بتاعتك والبدله والكرباج ونص الساعه واثنين عساكر. اثنين عساكر يروحوا معاه على المهره. اه. فقامت مراكبه المهره وقامت جاي. فين صاحب الفرح ده؟ هي لابسه بدله الضابط. لبس بدله الظابط بقى. ايوه لابسه بدله الضابط. اه. فين صاحب الفرح ده؟ قال لها هاني. قالت له انت اللي صاحب الفرح؟ قال لها اه. قالت له قدام داره بركه كده. قالت له انا عايزه البركه دي تدفع. طبعا هي لابسه لبس الظابط بقى، هو ما عرفهاش. ما عرفهاش. اه. لا انا طلبت منه بقى، قالت له ايه بقى؟ قالت له انا عايزه البركه دي تدفن الوقت اهو. تتردم وتتبدل رز، والرز يخضر ويطلع منه رز تبيضه وتطبخه في الصباحيه الصبح. عملت له برضه عقده يعني. عقده يعني. قال لها ما يقدرش على القدره الا رب العالمين يا حضره الضابط. قالت له ما. قال لها امال انت بتطلب من ابنك يتجوز ويخلف ليه؟ وقامت نتشاه كرباج على دماغه. قال لها هو انت؟ يبقى هنتي بمعوطات. وخلصت الحدوته. وخلصت الحدوته. لو كان معايا طاقيه بزر كنت جبت لكم شويه شر، ولو كان معايا طاقيه مخروقه كنت جبت لكم شويه مسلوق. وقت تاني. كده. هو نزل الشكل عمل ايه؟ مين؟ انت قابلت الشكل عملت فيها مش عارف ايه ولا؟ ده كان بيقول له اديني ماشي لا بال ولا نيه، واديني ماشي مع الماشيين قابلتني عركه سبب ابو نيه، والناس بتضرب بالكاكيم، نزلت افض العمليه سابوا الجاني ومسكوا فيه. قلت يا ناس ده النازل حجز. قالوا انت نازل لاجل تبصبص. شلوط من هنا وقضى من قضى اخف من قضى، والحمد لله اللي جت على قد كده.